جا وين العرب شو لسه ما جونه؟ غزة تصيح من القصف خلصونه. وين اللي يفزع الصيح؟ يجي مغالب ويا الريح. ضيعنا القصف خلهم يدورونه. جا وين العرب شو لسه ما جونه؟ يا أهل العرب، يا عرب، يا كل الدول النايمة، يا الخلايا النايمة، اصحوا على حالكم، نحن عنا الله. مصباح اللي يجينا شلون مصباح؟ بيت عللي سكنه غبشه من طاح، بيها اطفال ترضع ترافة ووجنه تسطع، صغار وقطع ميتهم يلمونه. جا وين العرب شو لسه ما جونه؟ كل يوم والثاني عم يروح عنا عائلات وطائفات، إن الله إن الله. وين اللي بيه حمية ويتبع الدين؟ خله يروح ويثور الفلسطين. هاي القدس يا اسلام سبوها شلون وننام؟ الكفر غالي الثمن لازم يدفعونه. جا وين العرب شو لسه ما جونه؟ يا أهل العرب، يا عرب، يا كل الدول النايمة، يا الخلايا النايمة، اصحوا على حالكم، نحن عنا الله. الملك والشيخ والسلطان جاويا، وهالغيرة العراق انصار الحسين. ذو الفقار سلوه وراس الفتنة قطعوه، عطاشة والعدم من الماء يحرمونه. جا وين العرب شو لسه ما جونه؟ كلمات وأداء الشاعر قاسم العبادي. تم التسجيل في استوديو الحوراء عليه السلام في الديوانية.